و la jeunesse تاع دوكا كي يروح يخطب يقول له خدامه، يقول له نحوس على وحده تخدم. الرجالة يا الله يبارك يا la jeunesse اللي راهي نحبها تخدم ولازم لها poste clé من فوق 500 لفوق، وعندها طوموبيل عندها وكي داير ال dossier تاع l'AADL السمانه دي يعطيوها ليه. إيه خلاص يولي هو يحكم الطفل هذاك في الدار، تجي هي على 5 يخرج هو من الدار، نهار كامل هو في الدار، سوجي روجيه العلجه يدي ويجيب. تجي هي على 5 يعطي لها الطفل وينوض الطوموبيل قدام صحابه، راجل هذا راجل قدام صحابه ينوض الطوموبيل تاع من هذيك الطوموبيل تاع مرته. وشكون هو معيشو؟ مرته. وين ساكن؟ عند مرته. شفت هذا الأنماط تاع الرجال هذو رايحين يجيبوا القدس ويحروها، ورايحين يرفدوا راية الإسلام، وراهم رافدين مصير تاع أمة. ساكن عند مرته وتخدم عليه مرته، والشهرية تاع مرته والطوموبيل تاع مرته. هو واش يدير؟ هو يريح في الدار، يشد غير هذاك الطفل برك، والعشيه يتليبيرا، تقول له خلاص quartier libre. كي كنا في العسكر من 5 الفوقات تقول له quartier libre، يخرج بمن راك مكسي، تخدم عليه مرته. حنا زمان كنا نخطبوا يقول له الحاج كاين انا عندي شرط، واش هو؟ يقول له انا مرة ما تخدمش. يقول لي يا وليدي، نقول له ما تخدمش. يقول لي خلاص، يقول لها تقبلي ما تخدمش، نقول له خلاص. كانوا يشرطوا بلي المراة ما تخدمش. دوكا حبيبنا اللي طالع هكذا وداير هكذا ورايح هكذا وداير هكذا، قول له هو خليها تخدم الحاج، واش بيك؟ خليها راهي bien placée، راهي كادره، خليها تخدم. عندك طوموبيل؟ عندي فابيا، عليها كنت تحوس. والسكنه عطاو لي سيدي عبد الله، اي مغلوقه، ندخلوا السكنة direct. نماذج الرخص والبخس في جزائرنا هذه. هذا هو الحياء، هذا هو الحياء. الله يلطف بحالنا وأحوالنا يا رب العالمين. هذا هو الحياء.